بسم الله الرحمن الرحيم. نحن الاتحاد الطبي الحر في مدينة حلب نشكر الهيئة العليا للإغاثة السورية تقديمها الدعم، فوط أطفال، حليب أطفال، حليب سائل، حرامات، عكازات للمرضى الجراحيين، ونأمل دائما في التعاون الإيجابي. تحت تحت العربية. حطهم هون. يلا.